فصل الربيع. كيف ما كتشوفوا الخضوريه ما شاء الله. يعني فضلت انني ندير هكا فيديو على شكل فلوغ نساليكم في الطبيعه. اما الطبخ يعني فوقاش مكتب غادي نديروه ان شاء الله. يعني هاد اللحظه ما خصهاش تفوتنا، بغيت نصور معكم كل شيء. يعني سافرت مشيت عند الوالده راكم عارفين، مشيت نشوفهم. وكيف ما كتشوفوا الخير ديال الله سبحانه وتعالى، الحمد لله اللي كرمنا وعطانا من خيره، عطانا الشتاء. وكيف ما كتشوفوا ها النتيجه هي هذه اللي كتبان قدامكم. شوفوا الجريده الحمد لله فيها البقوله، فيها كل شيء، كل خير يعني موجود. الحمد لله والشكر لله.